كبرات تخاتلتي مدبات ساتلايت تلفزيون إريسات نلومي نته هزبي أكاتيلنا يوزبل حد مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكت تالو بخبري نعدم نته هزبي أكاتيلنا يو إذا صحف كابتي نيك شفرين نهلو كنتات السودان أملكيتو أمبربب حبريتا PBS زغربو تحستو ستترجم إيو شفرين أمريكاوي غازت أن يخوينو بزوح جزي نخونتات إتن بخوينات كم إتون زنلدا هجرات ما أخلاي مبراق خصب زنحيو حج لما نسودان بخمزي زسعب يقلتا ملشاتات وهابي هتوت دقاف نتانا عامتن فرقان كردينهم حيزوما زيصنحو كتما الفاشار تقاطات إلوما كنا السودان دما ناب حدا أزيو زفرح مدلاخ تساقاقيرو اللو اتهم ملشاتات اب عسران شلوشنتك انتيهم نابتا ختماتيهم نزرخبو سيفل سب الميمهم كرشنو خقاصلو دما جمرو حزب دما اغرونا بزمرحو هادمه ناتي ترئيت غازيتنيا نيك شفرين سئيلو أطريفو والله جن بقليلو سمعتو زقود أسب كريئو أيكئلنيو بزخونة نيك شفرين نزل سعب سابيو أقربو أبز حالفة سمون هزبي الفاشار بزوم تشكانات ملشاتات تقرفة تساقية تهادن تقتلن ازخي أكل ازوم أرمين ملشاتات نتزفت سمو كي قبري انداس آلو نام مراخب بزحان يبتنوو أب حدا تنقاسقاس سئلي حدا ملشا أقاتيلنا يوم النابلة كجرح يرأى إذا مالت نتزهدم زنبرة سلاماو هزبيو نتزهدم زنبرة سلاماو هزبي كيف لي الميموم أرقفوه قولاقول بريسا تشفنا قولاقول دي موتات ملقوه قزاوتي نام مقابر تغيرو أب حدا أقات أمي إزوم عطقات أب حدا بسعود عربية استسرحة ناي مولدان هوسبيتال ياتو 457 دما بألماما أو تقتلوا زفت سامة بودب حبرات هاجرات عدم لخاوي قداي سبقاوي مسلات تخننا فاطمة كابز معاتزي نسكلا زترفت السبع مدفع نحن تقاليك أتيلو نعين نتغالي تقالين ودين أقصيل الناتبل سراويت منغستي أبدارفور تناي مجرشتا تريفات تومز نبلت كتما الفاشاريا نيرا نسلست عمت دما تواقي أملا كتماتات السودان ناب عودة وقئن تغيرن زلوا كلهم وقنات دما بب وقنم بلل فلسيمو مالو اتهم قدم حجي جانجاويد ناتباهلو زتوعو زنبرو من الشاز وردو زلو قفعي موالالرتي بلون بفلاي كاب كلتشحن سلستن كساب كلتشحن شمونتن أبلعلتهم عرباوي مبقول زلوهم سلوناويان زفتسمو بدل على ما سنبيديو سلستشح سلاماويان سبات أهليهم أمريكا دما مسنات عليتيو إلى تونيرا أبزيجي زي زخاء تماساسالي هلكيتيو زفتسم زلو نزاخة ما نعسر تشمون تأوارح كردينو مات أنيهم هزب دما بتأميتن حسرات أقلقلوتن تقزفة بزوحات نبرتي الفاشار نبتا قربيتهم زلخة ما تأويلا هديمهم إكرام عبد الحمد كتقلتو خلا نابزبو تازي هديمنا إنا متينا مدافع برئسنا لا تتوكس تختلو منا أركيبهم مسحزونا نتوم سبقوت كابانا فاليوم أبكدمينا دما سريع مرشنمهم قولان بعال بيتان تقتلهم أنا نتود دخل التورح هتان من مقبي أبزي بلو كعبيو يفتنا اللهو أبز حالة فغل التسومون زعسو أغلن ما ينشون كالليبيو تبل حادة سموخ فلت زيد اللي دما كل التميت نخونينا هنهدم نيرنا أمود أتا خلهم تقتلهم 4 تراي تريفنا أمريت تزلقحي نيمان قد سيكولي حيلن يرى كلت قروا بالتيز نبرا أنستي رئسان تبتينو مويتن تعزيبين داحراي اتم من الشام كاينوم تسقيلهم كيدوم اتم بهوات استرفنا دما قعزنا قد سئلنا اندقنا كالئنا يمل الشاقو جل حيزومنا ننفس وكفنا آخر التشحن $800 كنكفل حتيتومنا نتوم كخفلو زي كالو دما قتلهم موم يبل ازوم ملشا نسيهام حسن حسب اللون قتلهم مايوم سيهام بعلتو مايا حق خوينا تطباقيت سبقاوي مسلاتيا أبي بايتو اتهاجر دما زنقاسة تمراتيت نيرا إذا ختما مستخردنت زتأميه هزبا نمردا نابزا مبقولاويت عدا آتيا أطفي أمها
ዶክተር ሲልቫይን ዝተባህለ ኣባል ሓካይም ብዘይዶ በነቲ ኩነታት ክገልጾ ከሎ ከተማ ንምቁፅጻር ዘይኮነ ሕነ ንምፍላይ ዝተላዕሉ እዮም ዝመስሉ እቲ መጥቃዕቲ ኮነ ኢልካ ሲቪል ህዝቢ ዕላማ ዝገበረ እዩ ነይሩ ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ኣብቲ ዝለዓለ ፆታዊ ስቃይ ወዲቐን ኣለዋ ህፃናት እውን ብተመሳሳሊ ኣብ ቅድሚ ዓይኖም ወለዶም ክቕዘፉ ተመልኪቶም እዮም እዚ በሰላ ድማ ምስኦም ንዓመታት ክነብር እዩ ይብል ኣህጉራውያን ገበርቲ ሰናይ ቅድሚ ሓደ ዓመት ኣጠንቂቐን ነይረን ሰማዐ እዝኒ ግን ኣይረኸባን ንኹነታት እዚ ከባቢ ዝምልከት ተወሳኺ ሓበሬታ ንምርካብ ዶክተር ኣንማር ሐመይዳ ተሓቲቱ ነይሩ ዶክተር ኣንማር ዳይረክተር ናይ ማሕበር ሓካይም ሱዳናውያን ኣብ ኣሜሪካ እዩ ኣብዚ ግዜ እዚ ትካሎም ኣብ ጣዊላ ይሰርሕ ኣሎ ዶክተር ኣንማር ኣብ ልዕሊ ሲቪላዊ ህዝቢ ብፍላይ ድማ ደቂ ኣንስትዮን ህፃናትን ከምኡውን ኣብተን ሰብኣዊ ኣገልግሎት ዝህባ ዘለዋ ትካላት ከቢድ በደል ይወርድ ከም ዘሎ ይረድእ ቀፂሉ ዝበዝሑ ተመዛበልቲ ቆልዓ ሰበይቲ ምዃኖምን መሰረታዊ ኣገልግሎት ይረኽቡ ከምዘየለውን ይሕብር ዶክተር ኣንማር መሓዝ ኣልፋሽር በዞም ምልሻ ንሱዳንን ዳርፉርን እንታይ ማለት እዩ ተባሂሉ ክምልስ ከሎ እወ ሱዳን ኩሉ ትሕተ ቅርፂ ዓንዩ 14 ሚልዮን ካብ ህዝባ ተመዛቢሉ 25 ሚልዮን ህዝቢ ድማ ዝኾነ ዝብላዕ ዘይብሉ ኣብ ከቢድ ጥሜት ወዲቑሎ ናይ ዳርፉር ኩነታት ከዓ ካብዚ ዝኸፍእ እዩ ምኽንያቱ ቅድሚ ዓሰርተታት ዓመታት እዩ ህውከት ጀሚሩ ሕጂ ድማ ብዝኸፍአ መልክዑ ይቕፅል ኣሎ ይብል ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዝሓዝናዮ መደብ ኣብዚ ንዛዝም ሰላም